قيس بن الملوح لقب بمجنون ليلى لهيامه في حب ليلى العامرية التي نشأ معها، ورفض أهلها أن يزوجوها به، فهام على وجهه يتغنى بحبه العذري قائلا: تذكرت ليلى والسنين الخوالية، وأيام لا نخشى على اللهو ناهية، وقد يجمع الله الشتيتين بعدما يظنان كل الظن ألا تلاقيا. يقولون ليلى بالعراق مريضة، فيا ليتني كنت الطبيب المداوية. فلو أن واش باليمامة داره، وداري بأعلى حضر موته تداليا، ولا سرت ميلا من دمشق ولا بدا سهيل لأهل الشام إلا بداليا. فيا رب سوي الحب بيني وبينها، يكون كفافا لا علي ولا ليا. قضى الله بالمعروف منها لغيرنا، وبالشوق مني والغرام قضى ليا. أعد الليالي ليلة بعد ليلة، وقد عشت دهرا لا أعد الليالي. أحب من الأسماء ما وافق اسمها أو أشبهه أو كان منه مدانيا. فأنت التي إن شئت أشقيت عيشتي، وأنت التي إن شئت أنعمت باليا. وإني لأستغشي وما بي نعسة، لعل خيالا منك يلقى خياليا. ألا ليت شعري ما لليلى وما ليا، وما للصبا من بعد شيب علانيا. وإن مت من داء الصبابة فأبلغا شبيهة ضوء الشمس مني سلاميا.